السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم دكتورة فاتنة الطحان، مديرة برنامج مكافحة السرطان وبرنامج صحة المرأة في وزارة الصحة بالمملكة العربية السعودية. أتشرف اليوم بالتحدث معكم بمناسبة اليوم العالمي للسرطان، وأيضا ابتداء الحملة الخليجية للتوعية بالسرطان. اليوم طبعا يوم 4 فبراير هو يوم العالمي للسرطان. ابتدأ يشارك فيه العالم أجمعه في هذه الفعالية بهدف التوعية بأهمية هذا المرض وأهمية الكشف المبكر. منذ عام 2019 ابتدأت اليوم العالمي بالسرطان بهاشتاج أو بشعار هذا أنا وهذا ما سأفعل، وليعطي فكرة واضحة أو انطباع أن الصحة هي مسؤولية الجميع. لذلك تهدف الحملة إلى تشجيع الجميع، إن كانت من أفراد، من مؤسسات صحية، من جمعيات خيرية ومؤسسات مدنية، للعمل على زيادة الوعي بمرضى السرطان وأهمية الكشف المبكر وتصحيح الكثير من المفاهيم الخاطئة والخرافات. أظن أن الزملاء فيما سبق تكلموا عن ما هو السرطان وما هي عوامل الخطورة، لذلك لن أتطرق إلى هذا الموضوع، لكن سأتطرق إلى جانب مهم بالتوعية وبالحرب ضد مرض السرطان، أو في مجال العمل والجهد بمكافحة مرض السرطان، وهو الكشف المبكر. طبعا كما نعلم أنه كل عام في العالم يتم تسجيل لا يقل عن 18 ل 20 مليون حالة سرطان في العالم. للأسف معظم الحالات في منطقتنا ومنطقة الدول حتى المنخفضة الدخل ونسبة الوفيات فيها عالية، وذلك بسبب أن معظم الحالات ترد إلى الأطباء والمشافي بحالات متقدمة، ومن المعلوم أن نسبة الشفاء تتناسب طردا مع الحالة أو المرحلة التي يتم فيها التشخيص. لكن في السنوات الأخيرة وفي عام 2019 كان في هناك تقارير أثبتت أنه هناك تزايد في نسب الشفاء وانخفاض في معدل الوفيات، تعود بمجملها إلى حملات التوعية التي نشطت أو فهمت المجتمع إلى أهمية الكشف المبكر، وبالإضافة طبعا إلى التحسن في طرق العلاج. ماذا يعني الكشف المبكر؟ الكشف المبكر يعني أنك أنت تبحث عن إذا كان في زي ما نقول ربي رايد أنه الإنسان يصاب بسرطان بمرض السرطان أنه تكتشفه مبكرا. إذن هو الفئة المستهدفة تبعهم أن أشخاص أصحاء لا يشتكون من أي مرض، وهذا اللي إحنا عم نحاول دائما نزيد فيه التوعية، أنه ليس عليك أنك أنت تستنى أي أعراض حتى تراجع، لا، لازم تكون عندك في خطة حياتك الاهتمام بصحتك، أنه هناك في شيء اسمه كشف مبكر لعدد من أنواع السرطانات، وليس كل أنواع السرطانات التي ممكن الاكتشاف فيها مبكرا، أن تبادر إلى الكشف عليها عندما تكون بالعمر المناسب لها. إذن الكشف المبكر هو الكشف عن أشخاص أصحاء في عمر مناسب حسب نوعية طبعا السرطان وسنتطرق إليه، وتكتشف المرض مبكرا. لماذا يكتشف مبكرا؟ لأن هناك عدد أنواع من السرطانات تمتد نموها أحيانا تستمر حوالي 15 سنة حتى تتغير من المرحلة الكامنة إلى المرحلة السرطانية. وفي هذه الفترة نحن نستطيع بوسائل معينة، إن كانت وسائل سريرية أو أو مخبرية أو شعاعية، أن نكتشف السرطان في مراحله المبكرة الأولية أو حتى في مراحله الكامنة.
لذلك من المهم جدا أنه الإنسان يعرف أنه ليس عليه أن ينتظر حتى ظهور الأعراض، وإنما عليه أن يبادر إلى الكشف المبكر وهو صحيح وسليم. وهنا تكمن المشكلة خاصة في مجتمعنا، أنه الإنسان ينتظر، أو الفرد السيدة أو السيد ينتظر حتى ظهور الأعراض ثم يبادر إلى الكشف، وهذا خطأ. حتى في حملة أكتوبر هذه العام حاولنا أن أيضا نزيد الضوء عليها، وقلنا لا تنتظري الأعراض، افحصي الآن. طبعا على الجميع أن يتوعى بالأعراض الأولية لمرض السرطان، لكن عليه أيضا أن يعرف أن هناك مجال للكشف عن السرطان وهو في مرحلة قبل السريرية، يعني قبل أن ما يظهر سريريا بوسائل متعددة. لماذا؟ لأن الكشف السرطان في مراحله المبكرة أو مراحله الكامنة قبل أن يصبح سرطاني يزيد من نسبة الشفاء، تزيد حتى عن 95% وقد تصل إلى 100%. وهذا ما غير من مفهوم مرض السرطان، كان يدعى فيه أنه مرض السرطان مرض مميت، لم يعد حتى الآن هذا، تغيرت المفهوم، صار مرض السرطان مرض مزمن يمكن الشفاء منه إذا تم الكشف عنه مبكرا. إذا يمكن الشفاء منه إذا تم عليه الكشف في مرحلة مبكرة. إذا الشفاء يكون عالي، نسبة الشفاء عالية، رحلة العلاج تكون خفيفة، قد لا يضطر الإنسان إلى علاج كيماوي، قد لا يضطر إلى علاج شعاعي، أو إذا اضطر تكون الجلسات أو الكميات العلاج تكون خفيفة، بحيث أنه الناجي أو الناجية يمارس حياة نوعية بعد الشفاء مماثلة للأصحاء، حياة نوعية جدا عالية. وهذا ما نتطلع إليه. مفهوم الشفاء كما معرف من منظمة الصحة العالمية لا يعني فقط الشفاء من المرض، ولكن أيضا يعني أن يمارس الشخص في بعد مرحلة العلاج حياة نوعية جيدة وسليمة، وهذا ما نتطلع إليه. إذن زيادة في نسبة الشفاء، الحياة النوعية الجيدة اللي يمارسها التي يعيشها الناجي والناجية، وأيضا كمان تخفيض في التكلفة الاقتصادية للمرض التي أنهكت المجتمعات، أنهكت الحكومات، حيث أحيانا تصل مرحلة تكلفة المرض بالمراحل المتقدمة إلى مليون، مليون ونصف ريال لكل حالة، بينما لا تتجاوز الآلاف بالمراحل المبكرة. والتكلفة الاقتصادية ليس فقط على المنظومة الصحية، وإنما على الشخص نفسه المصاب وعلى عائلته. قد يضطر أيضا المصابة أو المصاب إلى ترك عمله، أو إلى أخذ إجازات طبية كثيرة، أو إلى تكلفة المواصلات والفية والتنقل بمراكز العلاج. إذن الكشف المبكر حاجة اجتماعية وحاجة اقتصادية ملحة على المجتمع وعلى الحكومات، بهدف تخفيف نسبة الوفيات اللي كانت عالية جدا. طبعا الموضوع الثاني اللي ممكن الشخص يسألك، طب أنتم مثلا وعيتونا جدا، آمنا بالكشف المبكر، لكن وين مواقع الكشف؟ نقول انه بحمد الله تحت رؤية طبعا 2030 احنا حاولنا انه نوفر الاماكن الكشف المبكر بجميع مناطق المملكة ال20. وزارة الصحة بالإضافة ل الجهات الصحية المتعددة بالمملكة، منها مستشفى الملك الفيصل التخصصي وغيره، تحاول أن تؤمن مراكز للكشف المبكر، بالإضافة لمراكز العلاج المتوفرة في جميع مناطق المملكة. هناك مراكز كشف مبكر أو عيادات كشف مبكر متوفرة بجميع مناطق المملكة لأكثر طبعا السرطانات الأكثر أنواعا كما تحدث عنها زملائي السابقين بالمملكة. سرطان الثدي رقم 1، يتلوه سرطان الكولون، وثم سرطان الغدة الدرقية. طبعا سرطان الثدي وسرطان الكولون من السرطانات التي يمكن الكشف عنها بشكل مبكر. التوصيات العالمية
بتوصي بالكشف، يبدأ من عمر ال40 بالنسبة للكشف عن سرطان الثدي، وينتهي بعمر ال69، إلا في حال وجود عوامل خطورة بنبدأ ب10 سنوات أقل من عمر المصابة، من عمر القريب المصابة للسيدة، فنبدأ ممكن نبدأ من سن ال30 وأحيانا أقل. نبدأ والفحص بالماموجرام هو الفحص المعترف فيه عالميا أنه للكشف المبكر. التوصيات بتقول الفحص كل سنتين، وعيادات الكشف متوفرة في جميع مناطق المملكة داخل المستشفيات وأيضا في العيادات المتنقلة، ويوجد أيضا عيادات صحة المرأة والطفل في الأسواق كمان منتشرة في عدد من المناطق بالمملكة، نعمل أيضا إلى توفيرها في جميع مناطق المملكة. فإذا بالنسبة لسرطان الثدي التوصية أن يتم الكشف عن سرطان الثدي بسن ال40 لل69 كل سنتين بالماموجرام، إلا إذا كان هناك عوامل خطورة، بالإضافة إلى الفحص الإكلينيكي الذي يتم من عمر ال30 كل سنة على يد طبيب فيها. بالنسبة لسرطان الكولون، طبعا الكولون بواسطة فحص البراز المناعي كل سنة من عمر ال45 إلى عمر ال75 سنة. هناك عدة فحوص كمان، سرطان عنق الرحم وسرطان البروستات لدى الرجال كمان يتم عن طريق مسحة العنق الرحم من عمر ال21 إلى عمر ال60 فيها. في ختام أشكر جميع هناك أسئلة كثيرة طبعا تردني الآن. تردني الآن فقرة الأسئلة الآن ترد واحدة من الأسئلة، لكن مراكز الكشف تكلمنا عنها. للكشف تكلمنا عن مراكز الكشف المتوفرة وهذا فيها. حقن البوتوكس للسرطان هل يسبب؟ طبعا ليس هناك لم تثبت أي وجود لأنه يسبب السرطان. هناك نوع بآخر سنتين طلعوا نوع من الليمفوما الخفيفة مش الغازية جدا قد تكون بسبب البوتوكس، لكن لم يثبت حتى الآن. لكن